السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المتابعين، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد على قناة زد تك، وأنا معي زياد. كيفكم يا جماعة الخير؟ بتمنى من الجميع أنه يكون بصحة وعافية دائما وأبدا. اليوم في معي فيديو جديد من شركة سوني في مجال السماعات، والسماعات تحمل الرقم ألف XM-WH3، وهذه السماعات تم إطلاقها في الربع الثاني من عام 2018. تأتي هذه السماعات باللونين الأسود والفضي المائل إلى الأبيض، ولكن ما يميز هذه السماعات هو ميزة إلغاء الضوضاء. فميزة إلغاء الضوضاء في هذه السماعات حيث يمكنك إيقافها إذا أراد أحد من الناس التحدث معك بوضع يدك على السماعة اليمينية، وسيتم بشكل فوري ومباشر تخفيض ما تستمع إليه وتفعيل الميكروفونات الخارجية لكي تسمع ما يريد هذا الشخص منك. تجربة رائعة وفريدة من نوعها لي مع هذه السماعات من خلال صديق لي. هذه السماعات لا أمتلكها، ولكن حظيت بالتجربة معها وأردت أن أشارككم الرأي عن هذه السماعات. لنتابع. تأتي هذه السماعات مع حقيبة تحتويها ومرفقة أيضا بكابل للتوصيل الخارجي نوع 3.5 ملم، وأيضا بكابل قصير USB نوع C، ومحول للموبايلات التي لا تحتوي على مدخل 3.5 ملم. تأتي أيضا مرفقة بأدابتر للطائرة، وتتميز هذه السماعات بلمسة المات المضافة لها، وأيضا طبعا الجلد الواصل أو الماسك بين السماعتين من خلال القوس الذي يصل بينهما. طبعا الجلد هو ليس جلد أصلي، ولكن جلد ذو جودة عالية جدا جدا. يوجد زران على السماعتين، زر لتفعيل خاصية الضجيج ويمكنك إعادة برمجته ليصبح زر أليكسا أو جوجل أسيستنت، وزر من أجل الإطفاء والتشغيل. أما عن وزن السماعات فهو 255 جرام، وتعمل هذه السماعات بالبلوتوث أو عن طريق كابل. أما عن حساسية السماعات فهي 104 دي بي، وهي تعمل ببلوتوث نسخة 4.2. استخدام السماعات فهي من أريح وأمتع التجارب التي ستحظى بها ووضعها على رأسك، وذلك لأنه لا يوجد ضغط على الأذنين من كلا السماعتين. وأنا عن نفسي أملك سماعة من شركة كينغستون نوع هايبر اكس 2، ولكن بعد دقائق سوف تشعر بالضغط على أذنيك، ووزن السماعات أيضا يشكل مشكلة على الرأس. على كل حال سوف تجدون الرابط لمن أراد أن يشاهد الفيديو في الوصف. البطارية تدوم 30 ساعة في حال استخدامها، وأما في حال السليب مود فتدوم ل 200 ساعة. أما عن مدة الشحن فهي 3 ساعات، وهي تدعم اللمس من أجل رفع الصوت والانتقال إلى المسار التالي والعودة وإلى آخره. وأما عن التطبيق الخاص بهذه السماعات فهو رائع جدا ومميز، حيث أنه يمكنك ضبط حساسية إلغاء الضوضاء ودرجة الضوضاء المحيطة بك، وأضف إلى ذلك أنه يمكنك تحديد من أي اتجاه تريد أن تسمع الصوت، نفرض من جهة اليمين أو جهة اليسار أو من خلفك أو إلى ما هنالك. وأيضا يمكنك ضبط المكان الذي تريد الجلوس فيه، على سبيل المثال قاعة أو داخل منزل أو خارجا، أو يمكنك أيضا تفعيله على الأوتوماتيك مود، وبذلك سوف يحدد بنفسه الوضعية أو المود المناسب لك. ويمكنك أيضا إعادة ضبط الإيكولايزر من خلال عدة أنماط مبرمجة في التطبيق مسبقا، أو يمكنك أيضا إعادة برمجتها بنفسك. أما عن الصوت فلا يوجد شك بأنه من أفضل السماعات في الأسواق حتى الآن، ويعتبره البعض أفضل من سماعات شركة بوس. وأما البيس الخاص بهذه السماعات فيضعك في عالم آخر، وخاصة عند تفعيلك لإلغاء الضوضاء. مساوئ هذه السماعات هو وجود السماعتين أو الميكروفونين للأعلى على ظهر السماعتين، والذي يخشى في حال الأمطار أن يأتي الماء بداخلهم. 2. صوت الميكروفون عند استخدام السماعات للمكالمات، فالطرف الآخر يجد صوتك ليس واضحا جدا. 3. سعر السماعات، والذي لا يزال حتى الآن مرتفعا بعد عامين من إصدار هذه السماعات، والذي يتراوح بين 250 إلى 300 يورو. أتمنى أن أكون قد قدمت صورة شاملة وكاملة عن هذه السماعات،
وإذا كان لدى أحدكم رأي أو استفسار عن هذه السماعات فيرجى تركه في التعليقات. وشاكرا لكم حسن متابعتكم، وإذا أعجبك الفيديو لا تنسى لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.